بص للصورة دي كويس ويلا بينا نعرف الحكاية. الراجل ده بياع جرايد نازل أول يوم العيد علشان يبيع جرايد ومجلات أو ربنا يرزقه. وكل واحد من دول بيبقى عشمان في العيدية من فلان وعلان اللي يعرفوه رايحين جايين عليه في حلوان. ومن هنا تبدأ الحكاية. راجل المفروض في سنه كده يبقى قاعد مرتاح في وسط بيته وعياله وأحفاده، بس الظروف نزلته الشارع علشان يبيع جرايد ومجلات علشان يسعى برزق حلال. وشايفين البغل ده؟ بغل كده بصحته وعافيته اهو، بدل ما يشجعه ويشتروا منه حاجة ويسيب له الباقي ويعيد عليه زيه زي بقية الناس ولاد الحلال، لا اختار يمد ايده في درجه ويسرقه ويضيع عليه مجهود اليوم اللي كان الراجل قاعد مطبق قبليها لحد الساعة 4 ونزل يشتغل، وبحكم سنه وتعبه ومجهوده والجو نام. ويمكن كانت غلطته عشان يلاقي ابن الحرام بيمد ايده في درجه ويسرقه ويضيع عليه شقى اليوم والعيدية اللي بيستناها من العيد للعيد من زباينه والناس في حلوان. ويمكن الفلوس دي بالنسبة للبغل ده او الحرامي مبلغ صغير عادي، يعني تافه، شايف ان هو مد ايده خد مبلغ صغير ومشى بيه دنيته. بس الاكيد ان الفلوس دي للراجل الكبير ده حاجة كبيرة جدا، لانها ممكن تكون فلوس علاجه، ممكن تكون فلوس ايجار البيت اللي قاعد فيه، ممكن تكون مصروف بيته، ممكن تكون فلوس محتاجها للضرورة. ولما صدق قعد عشان يلم العيديات ويلم الكام جنيه على الكام جنيه ويطلع مجبور ومرضي ويرجع بيته ويدي مراته فلوسه ويدفع ايجاره ويجيب علاجه. كل ده اتهد علشان لحظة واحدة ما فيهاش ضمير ولا دين ولا انسانية. لحظة واحدة من واحد زي البغل قدامنا فكر في السهل وفكر يمد ايده ويسرق راجل زي ده. السرقة انك تسرق تعب ومجهود وشقى راجل قاعد بينام على نفسه في الشارع عشان يبيع جرايد ومجلات. والحمد لله البغل ده اتقبض عليه، وان شاء الله يتحاسب حساب عسير. ربنا رفع من عليك ستار الستر، والنهارده اتفضح قدام الدنيا كلها وطلع بطل من الحكاية اسمه عم شعبان. وسمعنا ان في ناس متبرعه له بعمرة وربنا هيكرمه، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. عم شعبان ببساطة كده قبل ما خلص الموضوع رجع لمراته اليومها بعد ما اتسرق وطلع لها متضايق، فسألته فين الفلوس؟ قال لها مفيش، ما جاتش، بكره ان شاء الله. بعديها قال اللي بيطلب من ربنا ما بيطلبش من العيد، وحصلت وربنا رضاه. ونطلع من الموضوع اي شاب من الشباب اللي انت شايف نفسك راجل وبصحتك وعافيتك، بدل ما تختار السهل وتمد ايدك على فلوس مش بتاعتك وتسرق راجل غلبان وتسرق ست غلبانة وتسرق ست راحة تجيب معاشها وتسرق ناس هي اصلا الدنيا جاية عليها لوحدها مش محتاجة خالص منك تيجي تزود بلا فوق بلاهم. انزل اشتغل عشان انت زي البغل، انزل اشقى واشتغل، اتعلم منه. راجل كبير في زي ده في سنه تتعلم منه، تخلي عندك دم بدل ما تستسهل وتسرقه. اعمل زيه وانزل اسقى واتعب واكسب حلال. حلال حلو، حلال حلو. اشقى حلال عشان الجنيه اللي بيجي بتعبك اشرف مليون مرة باللي بيجي سهل رخيص بسرقة بسيطة فاكرها هتعدي، او لحظة تصوير حد صورك بكاميرا ما خدتش بالك منها اتفضحت. وانت شوف مكانك فين دلوقتي وبيتعامل معاك ايه، وشوف مكان الراجل الغلبان اللي اتسرق ده ربنا جبره وهو فين وبيتعامل معاه ايه. وفي النهاية تابعوني ومتابعكم شرف ليا، كان معاكم اسلام عليكم. شكرا.